راسي يا راسي، والله أنا انقطع الكليب بتسحبكم، والله الدود لا يمشي عليكم. أنا إذا انقطعت ما حدا بشيلني، ما حدا بشيلني. لا لك مين حاسس؟ لا حاسين بوجعي ولا حاسين بمرضي ولا حاسين بكتفي ولا بظهري ولا ببطني ولا بكلويتي. سلامتك سلامتك يا مجود. يا تعبوا. خلص هلا شبك، شوفي. حسبنا الله ونعم شوفي. طيب شوفي شو المشكلة، احكي لي. ما بدي منك شيء طول. شبك؟ ما في شيء والله ما في شيء. عن جد شبك؟ خلص خلص. صار لي شهرين. ايه؟ شهرين يا ظالم يا ظالم. شهرين عم بقول لك بطني قلبي عم يخفق خفق، معدتي عم تقلب عم بتلوش، اجري عم بيقصفوا علي، عم برجف، عم بدوخ، عم بطب الاراضي. شلونك ماما؟ ما في شيء، ام جود عم تقول لي بطنها عم بجع وهيك. هلا بيطلع لك دواء، استني. لك اشتوى لك اشتوى. ايوه قلبها عم يخفق. ايوه كل شيء عم سهل. اسمعي، ايه عصري ليمونه، عصري ليمونه وطحني البزر تبعها. طحني غيره صار وشوية نعناع وإن شاء الله أمورك تمام. حسبنا الله ونعم الوكيل. ايه بس هيك والله سهلة. والله أمي هيك كانت. صح سكر. أمي بحياتها مرات، مو صح ماما؟ صح؟ ايه سكر. سلم عليك، قولي لها شلونك ايه ماما؟ أهلين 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 مرت عمي، يلا سكر. قولي لها ماما. يلا يلا سلام. انحلت. قولي من الأصل. بدك تاخذني على مستشفى مشان ما افجر البيت فيكم. ايه شو بتنقي عصية المشفى؟ بدك تاخذ ايش قد بنق؟ لك ابو جود انت ايش خسران؟ امي بحياتها ما قالت اروح على مشفى. انا ايش بدي بامك؟ انا ايش بدي بامك؟ خلص خدي في شغلات طبيعية، انا ما عندي شغله غير اخذك على المشفى. هلا كلكم صرتوا دكاترة. بقول لها لامي بتقول لي طالع ضغطك، بحكي مع حماتي بتقول لي لا نازل ضغطك. لا امك قالت لك 60 مرة طالع ضغطي انا، وعادي اكلت بزر ومشي الحال. بزر ابو الجود لما بيطلع الضغط بلا ام بلا دلال، هلا عم تدللي علي. قولي ها، قولي لي عم تدللي. ابو الجود قولي لي عم تدللي. خدني لك ايش بتخسر علي؟ لك بتموتوا اذا اخذتونا على المشافي يعني؟ ايش بكون كلكم عندكم مرض؟ لا لا الله. تقول كل نهار. قصدك نحن الرجال ما بنعرف ناخذ نسوان على المشفى. لك صار لي متجوزتك 1000 سنة، نهار ما قلت لك خدني على مستشفى. لانه دلال ام الجود مبين ما فيكم شيء. لما مرضت تجي ما بتطلع علي، بكره بنقطع مين بده يطلع علي؟ انتم بتدللوا دلال ام الجود النسوان. قال خدني على المشفى. بقول لك في مرة بتروح على المشفى؟ فلانة من الخلق مرضت ضاخت ما بتعرف صار معها، طبت انجلطت. ليه؟ لأنه جوزها ما أخذها وعمل لها تحاليل. ايه بتكون مو فطرانة الصبح. الله يرحمها خلصان عمرها، بس الواحد ياخذ بالأسباب. بتكون مو فطرانة الصبح ام الجود ام داخل. ما لها فطرانة، صح. وفي سبب ثاني يعني؟ حسبنا الله ونعم الوكيل، ما الحق عليك، الحق عليك. أنا لو بحسن لو بحسن لحالي بحمل حالي وبروح. أروح. بس ضلع قاصر ما بيطلع بإيدي شيء. أحكي مع الشباب أروح ألعب شدة. ولا بعرف، وجيب مترجم، أمشي مع المترجم من غرفة لغرفة عادي، مو؟ ماشي يا ابو الجود، روح الله لا يسامحك.